المرأة بتراقبك بصمت، بتعرفك أكتر مما تتخيل، بتعرف كل تفاصيلك، لكنها ولا مرة تجرأت تبادر. كل تفاصيلك مأخوذ بعينها، حركاتك، صورك، أسلوبك، يعني عقلها مشغول فيك، لكنها لسه ما أخذت الخطوة. السؤال الكبير، كيف تخليها هي تخطو نحوك بدون ما تقلها كلمة؟ اليوم رح أمشي معك خطوة بخطوة من اللحظة اللي بتراقبك فيها بصمت، ورح نشوف شو تعمل بالأول خطوتين، وبعدين إذا فتحت لك باب صغير للكلام رح تعرف كيف تخليها هي اللي تبادر مش أنت. أسرار من أخطر أساليب علم النفس الأسود بتخليها تحس إنها هي اللي محتاجتك مش العكس. فيديو مهم جدا رح تحتاجه بحياتك، قد تكون عايش الحالة وما عم تلاقي لها تفسير. الموضوع اللي رح تسمعه اليوم مهم جدا لأنه بينطبق على أكثر من حالة. المرأة اللي بتتجاهلك وبتراقبك، المرأة اللي رفضتك ولكنها ما زالت تراقبك، المرأة اللي تركتك وبعد فترة رجعت وظهرت من جديد تراقبك، أو حتى المرأة اللي فجأة تستيقظ مشاعرك تجاهها. المشكلة إنك لو استسلمت لهالمراقبة، لو بادرت ولحقت وركضت وراها، النتيجة غالبا إنك رح تتعذب وتعيش أسير مشاعرك. ليه؟ لأن تلك المرأة وفي أغلب الحالات بمراقبتها بتلعب على أوتارك النفسية، بتعطيك تلميحات، جرعات صغيرة من الاهتمام، توهمك إنها رجعت، وفي الحقيقة كل اللي عملته إنها خلتك تعيش في وهم. فبتصير أنت تبادر تركض وتفقد قيمتك. وهون بالضبط بيجي دور علم النفس الأسود، كيف تخلي المراقبة تنقلب ضدها وتخليها هي اللي تتحرك باتجاهك من نفسها. قبل ما ندخل بالخطوات لازم تعرف قاعدة ذهبية: المرأة ممكن تراقبك وتكون مهتمة فيك، لكن إذا حست إنك متاح بالكامل، يعني كل شيء عنك معروف، ردك دائما حاضر، ما في أي غموض، عقلها بيطفي الفضول وبيبرد الاهتمام تدريجيا، فضولها بينتهي. بينما إذا حست إنك لغز، غامض وصعب